أفضل الدول للهجرة والعمل في هذا العام. السلام عليكم. هذا الفيديو تكملة للفيديو السابق وهو عن أفضل الدول للعمل في الخارج لهذا العام. وفي المقطع السابق تحدثت عن كندا ونيوزيلندا وبالحقيقة هم الأفضل. أما بالنسبة لأستراليا وهولندا أيضا هم من أفضل الدول للعمل في الخارج لهذا العام، ولكن كما نعلم في كل بلد يوجد إيجابيات وسلبيات، وسنتحدث عن كل هذه الأمور بهذا الفيديو. وبداية نبدأ مع الهجرة إلى أستراليا عن طريق العمل. غالبا ما تحتل أستراليا مرتبة عالية كدولة تتمتع بحياة ممتازة ومستوى معيشي عالي وسعادة عامة، إضافة إلى أنها تحتل المرتبة العاشرة في مؤشر التنمية البشرية HDA على مستوى العالم، ويتمتع مواطنيها بتوازن كبير بين الحياة والعمل. وعلى الرغم من أن تكلفة المعيشة مرتفعة جدا في أستراليا، ولكن لا يزال بإمكان الوافدين إليها العيش بشكل مريح بفضل الحد الأدنى للأجور المرتفع نسبيا. وتعتبر أستراليا خيار ممتاز للمسافرين الباحثين عن تجربة تبادل عمل بفضل نظام التأشيرات السهل، وهي واحدة من أكثر الدول ملائمة للعثور على برنامج لتبادل العمل، حيث أن هناك منظمات كثيرة مثل WWOOF التي تقوم بمحاذاة المتطوعين مع المزارع وفي المقابل تحصل على الطعام، وهي تعمل في أستراليا منذ 40 عام، وهي توفر برامج تبادل عمل آمنة ومجزية لآلاف المتطوعين. وتمتلك أستراليا مناطق نائية ومفتوحة على مصراعيها وشواطئ ومدن عالمية كبيرة. تشتهر مدن سيدني وملبورن بسكانها متعددي الثقافات، مما يسهل على الوافدين الجدد التكيف مع الحياة في أستراليا بسرعة كبيرة. بالإضافة إلى ذلك فإن الحاجة إلى العمالة في الصناعة الزراعية في جميع أنحاء أستراليا وعدم وجود حاجز لغوي للمتحدثين باللغة الإنجليزية يجعل من أستراليا وجهة رائعة يجب التغلب عليها. كيف تحصل على تأشيرة عمل في أستراليا؟ عادة ما تكون عملية الحصول على تأشيرة العمل في أستراليا متشابهة جدا بعملية الحصول على التأشيرة العادية، لأن دولة أستراليا لديها نظام عطلة العمل المميزة جدا، والتي تسمح للأجانب من جنسيات معينة بالدخول إليها لمدة معينة تصل إلى 12 شهر. وأيضا هناك تأشيرات عمل متاحة للعمال الدوليين الذين يجتازون تقييم المهارات المشابه لبرنامج التقييم النيوزيلندي. وللحصول على تأشيرة للعمل في أستراليا بإمكانك زيارة مكتشف التأشيرات بوزارة الشؤون الداخلية في أستراليا من على الرابط الذي سأوفره لكم. كيف تجد عمل في أستراليا؟ يوجد العديد من المنظمات القائمة مثل منظمة WWOOF التي ستوصلك مباشرة في مضيف تبادل العمل الذي يوفر السكن والطعام مقابل ما يصل إلى 36 ساعة عمل أسبوعيا. بالإضافة إلى ذلك فإن WorkAway هو مورد شهير لمطابقة المسافرين للإقامة مع العائلات وتبادل العمل وفرص التطوع. أيضا رح أضع رابط هذا الموقع لكم. تكلفة المعيشة ومتوسط الراتب وجودة الحياة في أستراليا. تكلفة المعيشة $996 في الشهر مع الإيجار. متوسط الراتب $3684 في الشهر. أما عن جودة الحياة فأستراليا تحتل المركز الأول من ناحية جودة الحياة. أما عن تصنيف مؤشر السعادة أستراليا في المركز ال11 عالميا، ومدة تأشيرة العمل 12 شهر. إيجابيات العيش في أستراليا: رواتب مرتفعة، ثقافة عمل ممتعة وشاملة. سلبيات العيش في أستراليا: في المدن الكبيرة سيضطر الشخص لانتظار وسائل النقل لفترة طويلة. تكلفة المعيشة باهظة لبعض الأشياء مثل المنتجات والبقالة. الهجرة إلى هولندا عن طريق العمل. تعتبر دولة هولندا بأنها وجهة مفضلة لدى المغتربين والمسافرين الراغبين بالاستقرار فيها بسبب جودة الحياة والتوازن بين العمل والعيش، وهي خيار جيد جدا للأشخاص الذين يفكرون بالعمل خارج موطنهم، حيث أنها دائما ما تبحث بنشاط عن رواد الأعمال الدوليين، ولديها الكثير من البرامج الرائعة والمختلفة التي تساعدهم على بدء أعمالهم التجارية الخاصة بالاستثمار في الشركات المحلية الصغيرة والكبيرة. تعرف هولندا بأنها دولة آمنة واجتماعية جدا، فهي تحتل المرتبة 13 بين أغنى دول العالم، إضافة إلى اقتصادها القوي مما أدى إلى احتلالها المرتبة الخامسة في مؤشر السعادة العالمي. وبالإضافة إلى كل هذا فهي على طليعة بالأبحاث والأوساط الأكاديمية، لذلك فمن السهل
يسهل على المغتربين العثور على أعمال بسبب الفرص الوفيرة المتاحة للعمل في هذه المجالات، حيث أنها تعتبر مكان مناسب للحصول على عمل في مجالات التكنولوجيا والطاقة بسبب تركيز الدولة القوي على الطاقة المستدامة والبيئة النظيفة. ولكي يتمكن الأجانب من العمل في هولندا يتطلب ذلك وجود صاحب شركة للمواطنين غير الأوروبيين، لكن تعتبر تكلفة المعيشة في هذه الدولة مرتفعة نسبيا، لذلك فهي وجهة مخصصة للعمال الدوليين المهتمين بالعمل لمدة طويلة وليست مؤقتة أو قصيرة. ومع ذلك فإن أصحاب العمل المتفرغين في هولندا يضمنون 20 يوم إجازة في السنة على الأقل، وبدل عطلة و16 أسبوع من إجازة الأمومة، والكثير من المزايا الأخرى. وهذا يدل على التركيز الثقافي والقانوني على التوازن الصحي بين الحياة والعمل. وإذا كنت تود العثور على وظيفة في هولندا ولكنك لا تعلم من أين ستبدأ، فبإمكانك الحصول على تدريب. أولا، كيف تحصل على تأشيرة عمل في هولندا؟ في البداية يتوجب عليك أن تعلم بأن اللغة الهولندية هي اللغة الرسمية في هولندا، لكن معظم الشباب يتحدثون اللغة الإنجليزية بطلاقة، وتوجد هناك خيارات عمل للمستخدمين لتصفية إعلانات الوظائف حسب اللغة المفضلة لدى المتحدثين باللغة الإنجليزية. ومن المهم معرفة أن أغلبية الوافدين إلى هولندا للعمل والاستثمار يحملون درجة الماجستير على الأقل باستثناء بعض الأشخاص، وهي تتيح أدوات مثل UN Dutchblis Netherlands، وقد تجد فرص كثيرة باللغة الإنجليزية. وإذا كنت حاصل على شهادة عالية فهذا قد يزيد من قابليتك للتوظيف بشكل كبير، نظرا لأنك ستحتاج إلى صاحب تأشيرة عمل قبل الانتقال إلى هولندا للعمل والحصول على وظيفة. ومن المحتمل أن تقوم بعملية التوظيف بأكملها على الإنترنت. وإذا كنت مهتم بالعمل في هولندا فمن المستحسن أن تقوم بتعلم اللغة الهولندية حتى لو قليلا قبل إجراء المقابلة، حيث أنه سيظهر لأصحاب العمل بأنك جاد وتريد الحصول على تأشيرة للعمل والاستقرار على أراضيها. وبإمكانك أيضا استخراج فيزا هولندا سياحية لمدة أسبوعين لأخذ دورة مكثفة للغة الهولندية في العاصمة أمستردام. كيف تجد عمل في هولندا؟ قد يكون الحصول على تأشيرة العمل في هولندا كتحدي، ولكن إذا كنت ترغب بالحصول عليها فيجب أن تبذل أقصى جهدك، حيث أن تأشيرة العمل التقليدية تتطلب منك وجود صاحب عمل مستعد لرعايتك إلى حين انتهاء مدة عملك لديه، وستنتهي صلاحيتها عند مغادرتك الدولة. تمتلك دولة هولندا برامج أخرى لمساعدة العمال الدوليين على دخول البلاد مثل تأشيرة بدء التشغيل، وهي تسمح للمستثمرين بالإقامة في هولندا لمدة عام واحد لتطوير فكرة عمل جديدة ومبتكرة. وتزودك الحكومة أيضا بوجود مرشد محلي لمساعدتك على نمو عملك، وتشجع الدولة الشركات الصغيرة من خلال تأشيرة العمل الحر. تكلفة المعيشة ومتوسط الراتب وجودة الحياة في هولندا. تكلفة المعيشة $975 أمريكي في الشهر مع الإيجار. متوسط الراتب $3025 أمريكي في الشهر. أما عن جودة الحياة فهولندا في المركز ال24 عالميا. أما عن تصنيف مؤشر السعادة فهولندا في المركز الخامس عالميا. مدة تأشيرة العمل حسب صاحب العمل. إيجابيات العيش في هولندا. رواتب مرتفعة، هناك عدد كبير من المواطنين الهولنديين يتحدثون اللغة الإنجليزية، نظام تعليم عالي ومميز، وتعد هولندا بلد آمن. سلبيات العيش في هولندا. ضرائب مرتفعة، تكاليف المعيشة مرتفعة، غير مرحبين باللاجئين، لذلك يجب أن تجيد اللغة المحلية حتى لا تشعر بأنك غير مرحب بك. هذا كل شيء بالفيديو. ملاحظة: جميع المواقع التي تحدثنا عنها ستجدونها في صندوق الوصف أو في أول تعليق مثبت. سلام عليكم.